السلام عليكم حبوباتي، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حبوباتي قناة كلنا طباخين مع وفاء جابت لكم وصفة تاع ال pâtisserie تاع العيد ميلاد، شابة هايلة ما شاء الله كما راكم تشوفوا. شوفوا بسم الله. شوفوا ما شاء الله، تحسبوا راكم شاريينها ماشي صانعينها، وبمقادير جد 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 سهلة. نروحوا دروك حبوباتي للوصفه واش نحتاجو فيها. هنايا حبوباتي في الجينواز واش نحتاجو؟ عندنا 4 حبات بيض، وعندنا 4 مغارف سكر، وعندنا 4 مغارف فرينه، و2 مغارف كاكاو مر، وعندنا la vanille. بسم الله. دركا نكسروا البيض نتاعنا. بسم الله. درك هنا نزيدو له السكر، ونزيدو ال vanille، نخلطو دركا كلش. بسم الله. يا حبوباتي بعد ما يعني البيض شوفوا طلع لنا ما شاء الله. دركا نروحو نزيدو الفرينة، نصفيوها هي والكاكاو. هكذا باش هاد يعني كي يقعد هكا يتحبب نصفيوها هكذا كما راكم تشوفوا حبوباتي، باش ما يغبنوناش في الخليط. شوفوا كيفاش تكون الفرينة تاعنا. دوكا حبوباتي هنايا نبداو نخلطوا فيها من التحت للفوق كما راكم تشوفوا. هكذا باش ما نطيحوش البيض تاعنا اللي طلعناه. وخطره خطره نضربوا ال fouet تاعنا باش يهبط هذيك الفرينة والكاكاو اللي لاصقين فيها. كما راكم تشوفوا هكذا بعد ما خلطنا كلش. دركا نروحوا حبوباتي نجيبوا ال moule تاعنا ونشوف. دركا هنا حبوباتي جبت ال moule تاعي بعد ما كنت دهنته بالزيت باش ال papier cuisson يلصق لي فيه. دركا نجيو نحطوا الخليط تاعنا. بسم الله. درك هنايا نسقمو الخليط نتاعنا باش ما تجيناش جهة هابطة وجهه طالعه كما راكم تشوفوا. نسقموه غير بالعقل. وكما قلت لكم حبوباتي، الحاجة كي تبغوها يعني تجيكم شابه خاص تبغوها، خاص يكون عندك الخاطر باش تجي ديريها. هكذا نستفو كاع الخليط تاعنا، يعني نسقموه مليح. درك انا حبوباتي نجو نخطو تاعنا على سطح العمل باش هذوك الفقاعات يعني يخرجوا. درك حبوباتي نروحو ندوه للفرن يكون يعني مسخن مسبقا على 170 درجه. هنايا حبوباتي كما راكم تشوفوا بعد ما طيبنا الكيك تاعنا، هنايا كنت صنعت زوج من قبل. درك حبوباتي نروحو لطريقه التزيين. درك هنايا حبوباتي عندنا ال crème chantilly، نحتاجو فيها كاس تاع ماء ونحتاجو فيها ال chantilly. ال chantilly ما كانش اللي ما يعرفش يطلعها، نديرو الماء، ديروا الماء ولا ديروا الحليب، يعني كيف كيف، المهم يكون يعني بارد مليح، بارد بارد. ونحتاجو ال crème chantilly حتى هي تكون باردة. درك نروحو نطلعو ال crème chantilly. هنايا حبوباتي بعد ما طلعنا ال crème chantilly كما راكم تشوفوا، درك هنايا حبوباتي ال sirop واش تحتاجوا فيه؟ تحتاجوا فيه كاس تاع ماء، زوج كيسان تاع ماء وكاس تاع السكر. هنايا دركا نجيو نسقيو الكيك تاعنا. كما راكم تشوفوا هكا حبوباتي نسقيوها غير بالعقل باش تشرب لنا كامل. دركا هنايا حبوباتي نروحو نديرو ال crème chantilly تاعنا. انا غادي ندير crème chantilly وغادي ندير ال sirop تاع الشوكولا. هنايا نجيو نحطو ال crème chantilly تاعنا، بسم الله. درك هنايا حبوباتي نسقموها مليح هكذا، لقد تجي كامل متساوية. درك هنايا حبوباتي نروحو نديرو لها ال sirop نتاع الشوكولا. هنايا حبوباتي انا درت ال sirop تاع الشوكولا خاطر غادي نزينها، ندير لها غاناش تاع الشوكولا. درك انا نزيدو نحطو الطبقة الثانية. دوك هنا ثاني نزيدو لها ال sirop، نشمخوها مليح. دركا نديرو لها crème chantilly. درك حبوباتي نكملها ونولي معاكم. هنايا بعد ما درنا لها crème chantilly نزيدو لها الشوكولا. نزيدو نحطو الطبقة الاخيرة. دوك هنايا نديرو لها ال sirop. نكملها هنايا حبوباتي ونولي لكم. درك هنايا الطبقة الاخيرة. دوك نغطيوها كامل، نغطيها حبوباتي ونولي معاكم. هنايا درك حبوباتي بعد ما سقمناهم درك نروحو نقطعوها، يعني نسقموها. بسم الله. نقلعوا لها الحواشي يعني الزيادة هذيك. كما راكم تشوفوا نحو لها هذيك الزيادة هكذا باش تجينا متساوية. هنا كما راكم تشوفوا حبوباتي بعد ما قلعنا لها الحواشي هادوك، دركا حبوباتي نروحو نديروها في ال congélateur تجمد لنا هذيك ال crème chantilly باش من بعد كي نديرو فوقها الكاناش. درك هنا حبوباتي بعد ما بردت لنا الكيكه تاعنا درك نروحو نديرو الكاناش تاع الشوكولا. هنايا عندي 200 غرام شوكولا ونزيدو لها الحليب. درك نروح نذوبهم ونولي. درك هنايا حبوباتي بعد ما ذوبنا الشوكولا نتاعنا والحليب كما راكم تشوفوا، دركا نجو نزينو بها. هاد الكيكه تاع عيد ميلاد ساهله ماهله، ديروها لوليداتكم، يعني لرجالاتكم، سهلة شابه خفيفة. درك هنا نجو نسقموها. انا بغيت نديرها هكذا تكون simple. درك هنايا حبوباتي ندوها يعني للثلاجه. هنايا بعد ما نسقموها مليح ندوها ندخلوها يعني في المجمد، تشد روحها هذيك، تشد روحها هذاك الكاناش، ونخرجوها نزيدو نزينوه. هنايا كيما راكم تشوفوا بعد ما كراسيناها ودرناها تبرد، دركا جا وقت التزيين. دركا حبوباتي نتوما تحبوا تخلوها هكذا simple وتكتبوا فيها، تحبوا تزينوها بواش ما حبيتوا. انا هنايا عندي فيريرو، غادي نزينها بفيريرو وغادي نزينها بال crème chantilly هذه. بسم الله. انا هنايا غادي نزينها يعني simple، très simple، ماشي كما راكم تشوفوا. هكذا كما راكم تشوفوا حبوباتي، هذا هو التزيين تاعي، يعني اختاريتها تكون simple. المهم حبوباتي نقول لكم تهلاو في رواحكم في فيديو جديد ان شاء الله، وما تنساوليش حبوباتي ال like وال partage، بارطاجيو مع احبابكم باش يشوفوا هما ثاني les vidéos يعني للمبتدئات.